صباح الخير عليكم بنات، واش راكم؟ نتمنى راكم كامل بخير ونقول لكم مرحبا بكم في مطبخ ام سيري. البنات سمحوا لي طولت عليكم بزاف. ما جاوبتش على الاسئله تاعكم، الله غالب سمحوا لي، صح غلطت في حقكم، مي الله غالب هذا وين جا الوقت. انا ما نكذبش عليكم، اول تجربه مع هاد لا مارك هذيا، الوغ سي بوغ سا ما نقدرش نهضر لكم على حاجه وما على باليش الا مليحه ولا ماشي مليحه، سورتو البنات اللي قالوا لي رايحين نشرو منها، نقول لكم او موان نغسل بها يامات ونقدر من بعد نعطيكم رايي بكل صراحه. صح معليش راح نجاوبكم على الثمن، وين شريتها، كاين لي بروغرام بزاف البنات اللي تلف لهم ميتو، راح نجاوب على الاسئله اللي لقيتها في لي كومونتير. الحاجه الاولى لو بري تاعها شحال شريتيها، نقول لكم شريتها 5 ملايين و300 من حامز، فيها 8 كيلو و 1400 تور، واللي فيها 1200 تور دير 100 5 ملايين و200. فوالا الوغ تزيدي 200,000 وتجيبي 1400، تزيدي بلوتو 100,000 وتجيبي 1400 تور، خير وخير. البروغرام اللي نغسل به على حساب واش راهو مكتوب هنا، كاين قدامكم كوطون هاوليك ميكس، كيكونوا الحوايج مخلطين، بزاف ندير فلاش هذا تاع 25 مينوت. واللي قالوا لي حنا نحبوا نغسلوا بطومبيراتور، وهي كي تكون ديري لها زعما الاخر تحط تعطيك لا طومبيراتور اللي تساعدها هي، كيما هنايا ميكس، باسكو ديري البروغرام راح تعطيك هنايا كامل واش لازم، يعني هي اللي تقرر كيما نقولوا حنا في الوقت ولا في سواء في الدرجه تاع الحراره. تحبي تنقصي تحبي تزيدي راح تتحكمي غير في تعبزي غير الاخر. كيما هذه شوفي هنا فلاش راهي عطاتني 40 دوغري، كي نديرها ميكس تجيني 60 دوغري، كي نديرها فلاش تجيني 40 دوغري. انا نحب نزيد نحب نقص نتحكم في هذه، مكتوب هنا طومبيراتور، نعبص تزيد وتنقص، وعندها الماكسيموم تاعها كيما هذه الماكسيموم تاعها 40 درجه مئويه. هذه هي هنا بالنسبه كي تعبزي هذه راحين الحوايج تاعك كيما نقولوا حنا تكون عندك حوايج سنسيبل داخل ولا يتشلوا مليح ويتعصروا مليح، وسورتو التشلال تاعهم يكون بيان. هنايا كيكونوا لي كولور فونسي، كاين دي بروغرام وين ما تشعلكش تسمعي هذا الصوت، شوفي حب يقول ما تمشيش مع هذايا. واللي قالوا لي عندنا دراري هكذايا كيفاش تعبز لي كامل، نقول لك حبيبتي كاين هنايا وين ديري لها يعني تغلقيها، تعبزي هادوما في زوج، هذا الاولاني واللي تحته تاع طومبيراتور وتاع دوغري، تعبزيهم في زوج فوالا غادي تغلقات. اللي يجي اللي يمسها انت وما تقدريش تمسيها حتى لازم تعاودي تحليها. هذا ما كان هادو هما هنا مبينين كي تغسلي لي دغا لي سيرفيات تدوري غير هاد البوطون هدايا. نتمنى ان شاء الله نكون جاوبت عليكم سورتو على لو بري، واللي قالوا لي مين شريتيها هادو ما كنت غسلتهم دوكا نشفوا دوك نخبيهم. واللي قالوا لي ثاني واش تستعملي لها كصابون، نقول لكم ندير لها هدايا سوبر كلين لحد الان راهو هايل، يعني ما شاء الله روعه، يفرح كيما نقولوا سورتو لي تاش تاع الزيت تاع روعه. واللي قالوا لي ثاني ما لقيناش، نقول لكم في ارديس ان شاء الله راه متوفر، وهاوليك فيه 3 ريتلات بصح فريمون روعه. حاجه اللي تعجبتني تحطي الحوايج كي يكونوا زعما يتلقوا ولا ما تفيقيش وتكون عندك حاجه هكا كولور فونسي ولا راح يخليها تحافظ على اللون تاعها وما يخليش الحوايج يتلقوا على بعضهم. فريمون روعه لحد الان قلت لكم راهو هايل ما شاء الله سوبر كلين. هدايا كما قلت لكم فيه هاد القرعه هذه فيها 3 لتر. فوالا هذه هي، نتمنى ان شاء الله برك نكون جاوبتكم. قلت لا غير نبدا بها باش ما ننساكمش بلاتو، وكاش اسئله واحده اخرى زيدوا خلوا لي في التعليقات ان شاء الله ونجاوبكم باذن الله. وهنايا حطيت الحويجات ديالي وخليتهم يتغسلوا، وجيت باش نغير المطبخ ديالي. راح ندير ان شاء الله باذن الله هذاك لو بابي اللي كنتو يعني فوطيتيو عليه بزاف. لا غالب البنات انا كي نكون نهضر معكم ماشي محفوظات، نهضر الصوره تمشي وانا نهضر. المهم انتخبتوا عليه ولا فوطيتوا عليه ولا عجبكم قلتوا لي بزاف ديري هذا اللي بريي. وثاني كاين مشتركات جد وفيات اللي تبعوا في القناه قالوا لي هذاك المات كنتي دايرته ديجا، الوغ بدلي نقول لكم صح عندي مده ملي كنت دايرته. هذا الدليل على انكم مشتركات جد وفيات، ربي يحفظكم البنات ويخليكم لي ان شاء الله. وثاني حتى اللي دخلوا معنا جدد البنات نرحبوا بهم ونقول لهم الف الف مرحبا بكم، ربي يخليكم ليا والله راكم خياتي اللي ما
عنديش. انا نهار الاول حليت فيها القناه كنت نشوف فيكم مشتركات، دوكا والله العلي العظيم راني نحسب في الخيات ماشي في المشتركات. كل يوم نقول هاي زادت اختي جديده، اللي تقول لي اول تعليق انا اول مره ندخل القناه تقول يا عمر يعني زدت جبت خد جديده، اللي ما عطاهم لي سيدي ربي يحفظكم يخليكم لي ان شاء الله. والله نحبكم وربي اللي عالم نموت عليكم وربي يخليكم لي ويبعد علينا العين ان شاء الله. هذه هي الحمد لله ربحت خيات اللي ربي ما عطاهم ليش. الوغ راني فرحانه بكم بزاف بزاف. وكنتو خيرتوا لي هدايا، يعني الانتخابات كانوا بزاف على هذا، قلت ولا غير نديرو. شوفوا هنا برك ما كفاني جبت امتي مورسو هكذايا، الله غالب قلت يخا عليا حتى بديت وين نشري ما كاش. المهم درتو جاني انا عجبني صح، جاني شباب. نتوما زيدوا عطوني رايكم في التعليقات. درتو ولا غير تعبوا ملي كتشوفوا بالشيفون هكاك برك، يعني ولا غير القسطو راح لنا بصح لازم ولا غير كي بدلت هكذايا فرحت بالبزاف. وعجبتني الكوزينه بانت جديده هكذايا، درنا شويه طاقه ايجابيه بيدينا بحاجه جد بسيطه. وفوالا هاولي كيفاش خرج دوك الشكل النهائي دوك تشوفوه. وزيدوا خلوا لي رايكم في التعليقات ونقول لكم ربي يحفظكم ويخليكم لي ان شاء الله ويعطيكم الصحه اللي راكم معايا. وبالنسبه لي راهم يحوسوا على الصالون نقول لكم ما تقلقوش ولا غير راح نبارطاجي معكم برك مازال ما كملتوش، لاخاطش كاين بنات اللي قالوا لي ما تغلفيهش شباب وكامل. دوك انا ان شاء الله باذن الله حنقول لكم قبل علاش راح نغلفوا ومن بعد ان شاء الله نكمل. راني بالعقل وربي يقدرنا ان شاء الله. ولا غير راني دوكا كل نهار نسيي ندير حاجه باش نكسر الوقت ونكسروا الروتين، وهذا ما كان. وهاوليك الشكل النهائي تاعو كيفاش خرج، جا ما شاء الله نورمالمون. وزيدوا قولوا لي رايكم نتوما. ومن بعد راح درت فلان عادي حليب كراميل، يعني درت فلان نورمال قلت نوجدو هكا للسهره نحيتو متريقي باش يبرد بعقلو. فوالا حبيت نبدا به قبل ما نبدا بالماكله تاعي. اليوم جاني على كسكس، درت كسكس وبالكرنب. ما بيش لا تعرفوا هذه الوصفه، دي الوصفه تاع ماني ربي يرحمها، وكاين بزاف اللي يديروه يعني الطعام سورتو هذا في الشتاء. فيه كامل الخضره وفيه تاني الكرنب وكميشه تاع العدس زروديه. الخضره اللي حبيتي ديري تقدري تزيدي ديري القرعه البطاطا، انا درت واش كان عندي فريمون جا هايل ما شاء الله. وما فيه والو يعني حاجه سهله، الطعام بالمرقه نورمال مرقه حمراء يجي ما شاء الله. اليوم على كل حال حبيت نقصر معاكم شويه. بزاف لا كتقولوا لي راكي تونسينا يعني في بهاد لي روتين ديالك تاع كل يوم تاع الدار، يعني تاع الشيء اللي كتقومي به. وانا نقول لكم نتوما الثاني راكم تنوسوني بهذوك التعليقات تاعكم ماني نقراهم، ويعني بكل فرح وسرور ربي يحفظكم ويخليكم ليا ان شاء الله. الوغ كيما قلت لكم يعني حبيت هكا نبدل شويه تغيير، على بالي بلا كتشوفوا هكا الكسكس باين واش راني ندير راهو باين. حبيت نقصر معاكم اليوم شويه نبدلوا شويه لا روتين، وهكا تزيدوا بالك تتعرفوا عليا على الشخصيه ديالي اكثر واكثر. على كل حال انا انسانه نحب روحي بزاف بزاف، الله غالب نموت على روحي هذه هي. كل واحد عنده حاجه يحبها، انا نحب روحي افونتو. حبيت نقول ليا وليك وليها وكامل اللي راكو تسمعوا فيا، انا مانيش لعبه، انا مانيش فرصه تانية، انا ماشي احتياط، انا اللي نصنع الاجيال. انا توجور نشوف هكا نشوف الاشياء هكذا، فهمتوني؟ انتي اللي نزل فيك صورة مريم والنساء والطلاق وصورة النور والمجادلة، انتي اللي قال عليها الرسول عليه الصلاة والسلام استوصوا بالنساء خيرا. الوغ ما تسمحيش لحاجة تافهة تخبي هذيك الابتسامه تاعك، ولا حاجه تافهه تنزل الدموع تاعك. يعني خلي دمعتك عزيزه. انا وحده من الناس عندي دمعتي عزيزه، اذا بكيت عرفوا سي بون خلاص، اذا بكيت سي بون. تصيبوني هكا لداخل عندي مشكل ولا توجور هذاك المشكل نحلو بالابتسامه. سبحان الله والله ماشي يعني زعما ابتسامه نحب نبين روحي برك بلي راني نبتسم، نضحك مني صح باسكو على بالي باللي يعني تكون واش تكون، ما لازمش نبين باللي انا انسانه ضعيفه، ولا لازم تكوني عندك شخصيه قويه. وتوجور يشوفوا هكا الضحكه ولا يشوفوني نضحك ولا يقول لك هاديه او لا لا راهي عايشه لا بيل في، يعني فريمون ما خصها والو. هي بالعكس لازم تحبي روحك وتكوني تحبي روحك باش ما تسمحي لحتى حاجه يعني طيح لك المورال ديالك. ديري الحاجه اللي تعجبك وما تخلي حتى واحد يوقف في وجهك. غيري من نفسك انتيا وما تخلي حتى واحد يوقف يعني في وجهك ولا يحب يدمر لك الاحلام تاعك. وربي اكيد راح يوقف معك اذا كنتي بالنيه الصافيه وناويه الخير. والله غير ربي ما يخليك. كنتي طويله قصيره رقيقه سمينه
بيضة، خمرية، كحلة، هادو كاع انتي شابة بكل الأحوال. قولي أنا شابة، والله الناس كاملة راح تشوفك شابة صراحة. لخاطر ربي سبحانه كل وحدة أعطاها حاجة تتميز بها. الوغ خلي الزين تاعك ولا جمالك ينبع من روحك انتي مهما كان. خلي الناس كامل كي تتلاقى بيك يعني تحبك من أول هدرة. فرضي احترامك على الناس بالأسلوب تاعك، المعاملة تاعك، الهدرة تاعك الحلوة، الله الله. يعني كوني انتي، خلي شخصيتك متميزة، كوني قوية، صعبة الانكسار، صعبة المنال. شوفي نقولك تاني حاجة، اهتمي بروحك، خلي الأولوية ديما ليك. كل يوم كل يوم كل يوم عيشي حياتك كيما تحبي انتي، وما تندميش على كاش غلطه زعما درتيها. ولا الانسان يتعلم من الاخطاء تاعو، العيب ماشي في اللي يغلط، العيب في اللي ما يتعلمش من الغلطه تاعو ويزيد يعاودها مره واحده اخرى. فهمتوني؟ واجهي توجور بالاراده تاعك. حلمك تتعلمي في الجامعه، حلمك تتخرجي، حلمك تخدمي، والله المستعان. حاجه وحده برك. ما لازمش كيما نقولوا حنا عاداتنا وتقاليدنا نسمحوا فيهم. اكيد عادي طفله تكمل قرايتها، تخدم، تحارب وتواجه المجتمع. ديري في بالك يعني بالتفكير ديالك وقوتك وإرادتك انت قادرة. خلي برك الثقة ديالك في روحك قوية، ما تخلي حتى واحد يقلل من قيمتك. حبي روحك وخلي نفسك عزيزة. هذه تقولها لك سيرين اللي تحب روحها وتموت على روحها. هذه هي لا فيديو تاع اليوم، نتمنى تكون عجبتكم. تهلاو في روحتكم وبزاف بزاف صحتكم. على خير، شاهدكم في الجنة ان شاء الله.